البنات ان شاء الله تكونوا لاباس واحوالكم طيبه. المهم درت لكم فيديو من كاسه كنصلح في كسوتي، حطيتها باش نشاركها معاكم. هكا سرحتها فوق الناموسيه وقديت ليها كفولار والصاك. لقيت السيجود هزها وكمشها ليا. دابا بقيت يلا كنكمل، بقى لي شويه من التحت. المهم بغيت نشاركها معاكم. هذه وجدتها هكا في الصيف وسقات لي زوينه. المهم هذه فصلتها عند واحد الخياط كاين في المدينه، مشات لي سميه الدرب. شتي دابا الريوس الدرب الدريبه اللي قبل منه كاين واحد من الفولارات وتدخلوا مع ديك الدريبه اللي منها تمشيو الكورنيش. عنده كتويبات وكيفصل زوينه. فصلت عنده حتى داك الانسومبل اللي كنت شاركته معكم في الانستغرام، وفصلت عنده هذه. ومازال فصلت واحد البيسه راه باقي ما جبتهاش، نجيبها ونشاركها معكم. المهم هنا قلت لي ديري الكميمات هكا عراض ويجي فيهم لاستيك بحال هنايا. قلت لي دير ليا كول شوميز، دار ليا كبس ضيف وكتجي عريضه وطويله حتى لتحت. بالنسبه للتويب خديته من عنده، انا عنده التويبات. وحتى الا بغيتي انت تجيبي التوب ديالك ويفصل لك اي حاجه، تيفصل لي مونطو ان شاء الله. قلت حتى نبغي نجيب الانصومبل ديالي الاخر ونشارك معكم نعسو المحل. المهم اللي مهتمات بحال هاد الحويجات، المهم كنبغي نشارك معكم شي حاجه الانسان يستافد منها. صافي راه كتجي عريضه بحال هكا. صافي انا غادي نكملها في الصلاح باش نلبس، حيت حق اليوم مجموعين مع مجمع الحباب دايرين العشيه عند صديقه ديالنا نجوى، وراه درنا كل واحد شنو غادي يوجد. المهم انا درت واحد الطاقه غادي نشاركها معكم. لا ما شاركش معكم الطريقه وداكشي، شاركت معكم من الاخر طريقه التزيين والتقديم. صافي انا غادي نكمل. المهم نكمل الصلاح ونتلاقى معكم، نوريكم الطاقه ونتلاقاو في المجمع. يلا البنات، هذه الطاقه اللي صايبت ونتا لاخر الفيديو ونوريكم غير الطريقه كيفاش خدمتها، والمقادير ان شاء الله نخليهم لكم في صندوق الوصف. المهم انا هنا لقيت كنصور ريل في الانستغرام. المهم هنايا درت سكر كلاص، درت واحد اللعيبه عندي كتجي شكل ورده بصح هنا ما بانتش، ما عرفتش علاش. ها هي هنا رخويت عليها الماء. يلا وديت البلدي ما تقدتش ورده ولكن ماشي مشكله. يلا نهزو حليوتنا ونمشيو عند مجمع الحباب. يلا معايا. وهنايا استقبلتنا صديقه ديالنا انجي بالحليب والتمر. وهنايا دوزت معكم مباشره الكوتي. اما البنات الكواليس المهم علام احنا كنصبروا معكم غير سميتهم. تبارك الله ما شاء الله، الله يحفظ مجمعنا ويجعله مجمع خير يا ربي. وكنشكر الصديقه ديالنا انجي على حسن الاستضافه. بالنسبه لانجي راه عندها محل خاص بالخياطه وداكشي، ديجا شاركته معكم، وان شاء الله غادي نعاود ندير معكم جوله تقرب العواشر وداكشي الناس اللي بغاو جليلبات. المهم هنا تبارك الله الخير مع الجماعه. هادشي اللي قدمت لينا انجي. عاد البنات كيف ما قلت لكم درنا كل واحد يجيب شي حاجه ديال الكوتي. تبارك الله المائده كانت مشكله. مجمع الحباب بين كل وحده بينت الحداقه ديالها، الملاح الحلو. اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال. وان شاء الله نكونوا دخلنا عند الصديقه ديالنا بالصحه والسلامه يا ربي وراحه البال. هنايا البنات قلت لكم تنتكلفوا بالكوتي، كل وحده كتجيب شي حاجه ديال الكوتي وفي نفس الوقت كنتشاركوا في كادو. المهم خدينا لي هاد الفاز من عند فاطمه والله يخلف عليها تبارك الله. دارت واحد نجيمات يا سلام، نجيمات عبدين اسفين على حقهم وطريقهم بالسمن. عرفتي دابا ما كرهش حط لي الطبسيل وناكلو. وهنايا رجع معكم الضغط. درت خفه نزربن. انا سبحان الله العظيم الحاجه كنبغي نديرها لراسي كتصدق، وما كنكون ناويه نديها لشي عند شي حد ما عرفش. المهم كتوقع شي حاجه، يا ما طلعش كيكه يا كتحرق هذا. بعدا ديال الحمد لله ما حشمتنيش، جات زوينه. المهم خديت بالنسبه للعجين حتى نشاركها معكم. اللي كنتو مهتمين خلوا لي في التعاليق نشارك معكم المقادير ديال العجين. المهم انا هنايا درت طاغط طيب في مره واحده، يعني هي مزوقه راسها من الفران للطبسيل، ماشي حتى طيب عاد مزوقه. درت كريم هكا من الوسط. بالنسبه للكريم المعتمده اللي كنديرها دائما كنشاركها معكم. وهنا كنت خليت شويه العجين حكيتها بحكاكه رقيقه باش تعطيني هكا خطيطه رقاق. صافي ودرتها الفران، شعلت على
درتها طابت من تحت، عاد حمرتها من الفوق. هنا البنات غادي نشارك معكم القرص، كانت تحت طلب بزاف الاخوات منكم. هنا غادي نحتاج ليه 2 كيسان ديال الحليب، عندي بياض بيضه غنخدمها في العجين، والصفر غادي ندهن به القرص ديالي. غادي نحتاج خماره وحده، ساشيه الفاني، عندي هنايا الملحه، عندي نص كاس الزيت ونص كاس ديال الزهر ونص كاس ديال السنيده. هنا غادي نحتاج 2 معلقات كبار ديال الزبده، من الاحسن تكون نوعيه جيده باش يجينا القرص بنين. ما متوفرش عندكم ديروا الزبده العاديه، الزبده زعما الحيوان النباتيه عفوا. وهنا عندي معلقه كبيره ديال الخميره ديال الخبز. هنا غادي نحتاج زراره، درت النافع وحبه حلاوه، واكيد غادي نحتاجو الدقيق. هذا هما المكونات اللي غادي نحتاج. ناخذ كاسرونه غندير فيها داك 2 كيسان الحليب. انا هنا غادي نهضر معاكم. صافي هنا البنات درت 2 كيسان ديال الحليب، ممكن ديروا كاس الحليب كاس الماء، اولا ممكن ديروا الماء اللي متوفر عندكم. هنا من بعد ما سخنت الحليب ضفت ليه معلقه كبيره ديال الخميره ديال الخبز، ندير ساشي ديال الفاني، وندير نص كاس ديال السنيده. كيف ما قلت لكم ممكن ديروا كاس الحليب وكاس الماء، غير الحليب كيعطي واحد المذاق زوين. صافي غادي نغطيهم ونخلطهم ونغطيهم ونخليهم حتى يتفاعلوا، وندوزو دابا المكونات الاخرين. صافي هنا غادي ناخذ الاناء اللي غنخدموا فيه. بالنسبه للزراره، الا كانوا وليداتكم ما كيبغوهمش انا ما عنديش كيبغوا بالماء اكيد وهنايا غادي نضيف المكونات المتبقيه. عندي هنا نص كاس ديال الزيت. بالنسبه للبيضه غادي نديرو غير البياض هنا، والصفار غادي نحتفظوا به بالقرص. وهنا عندي الملحه، وهنايا عندي نص كاس ديال الزهر. صافي هنا غادي نضيف الخليط اللي ديال الحليب بعد ما اختمر واحد شويه. صافي انا هنا غادي نخدم. البنات هنا بالنسبه للدقيق غادي نضيفو هنا، انا مغربل يعني بلا ما نحتاج نغربلو، تقريبا كتهز نص كيلو على حسب. المهم انا غادي نخدم لكم هنا. البنات هنا بالنسبه للدقيق كيبقى على حسب الخليط. كتعرفوا العجينه ديال القرص خاصها تكون مرخوفه. صافي هنا غادي نضيف خماره، البنات هذا هو القوام اللي غنحصل عليه. ضروري تكون العجينه كتلصق. هنا الاضافه اللي قلت لكم حتى الاخر. بالنسبه للزبده حتى الاخر عاد غادي ندخلها، الاحسن تكون في درجه حراره الغرفه باش تعاوننا اننا ندخلوها في العجينه. صافي انا غادي ندخلها. الا لاحظتوا بدلت البول مع دهنت هذا بالزيت باش تبقى هذا اللي غتخمر فيه. صافي كلاص مزيان غادي نخليها تخمر. صافي هنا كيف ما شفتوا معايا تبارك الله العجين ضاعفت، خليتها خمرت على خاطرها. وهنايا بحال عاود خرجت منها الهواء. وانا غادي ندوز نشكلها كويرات على حسب اللي بغيتي، واش بغيتوها كبار بغيتوهم صغيورين. انا هنا دهنت الطاوه بالزيت ورشيتها بالدقيق، مع ما غاديش نطيبها هنايا، غنصيفطها للفران ديال اللحومه. انا كيعجبني الكرز نطيبهم هكا في فران اللحومه كيجيو احسن وما كياخذوش ليا الوقت. عرفت انا الفران عندي الطاوه صغيره، لما نبقى ندير في الطاوه الطحيضيه هذه لما تصيفطيهم وكيجيو احسن. المهم انا هنا غادي نشكلهم. بغيتو ديروا وسط منهم شكلاط كيف ما شاركت معكم في الفيديو السابق، ديروه. بغيت تخلوه هكا خلوه. انا هاد المره ما درتش لهم شكلاط، مع كان عندي شوكولا الدهن
تزيد تحل هكا من الوسط كيصيبوا الشكلاط لراسهم. صافي هنا البنات خديت الصفار اللي بقى ليا، زدت عليه شويه الملحه وصافي دهنت الكرز ديالي، وهنايا رشيت بالزنجلان. كيبقى عندكم نتوما ديروا الشوفان كيجي زوين هكا من الفوق. وهذا هو الشكل النهائي ديال الكريسات ديالنا بعد ما جاو من الفران. عرفتي كيجيو شهوه منهم، خصوصا البنات داك الزهر كيعطيه واحد المذاق زوين وكيعطي حتى واحد الهشه. عرفتي كنديرهم هكا في المجمد، كنجبدهم بعد خطات كاع ما كنسخنهم، ملي كيطلقوا تيبقاو رطبين وهشاش، دوك لي عاد مطيباهم. وكيف ما قلت لكم الاحسن صيفطوا هكا، كان قريب لكم فرانة الحومه صيفطوا، ما كانش طيبه في الدار نفس النتيجه، غير ماشي نفس ولكن احسن. شوفوا معايا راه كيجوا رائعين. وكيف ما قلت لكم الا كانوا وليداتكم ما كيبغوش لكم داك الحبيبات، طحنوا كلشي حتى من الزنجلان طحنوه تيولي بودر ما كيبقاش باين. وكيف ما قلت لكم ممكن ديروا هكا شوكولا. نتمنى الفيديو ديالنا ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. اكيد الا عجبكم ما تبخلوش عليا التعاليق ديالكم الرائعه، ونقول لكم شكرا. حتى نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر، ومع السلامه.